ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، أنشد أمامكم معلومة. الهان الشجون من طفل فلسطيني. ما يحدث في فلسطين مؤلم يكسر القلوب، فلندعو لهم اللهم انصر إخواننا في فلسطين. هذا الشعر بقلم عبد المجيد كارات عن حال أهل عزة في بحر الرمل. أوزانها: خير ما فيه تعنوا رملوا، فاعلات فاعلات فاعل، عين أمي وأبي وإخوتي، عين زملائي وعين جارنا، أخرق الأعداء مسكن أسرتي، يهدمون ديارنا وبلادنا. إنني أجري من القتل المبين، سرت في خير الغريب مشجلا، يمنعون طعامنا وشرابنا ودواءنا وعلاجنا لوطننا. كم وكم من مسجد قد هدم، كم من الأولاد منهم فتنا، قتلوا أطفال عزلا، قد جاوز العدد على الملاهين. هم دمروا المدارس والمشفيات بالقنابل وصواريخ الفناء، يهجر الناس المنازل خائفين، يهربون من شياطين دنا، لم ينقموا عهدا ولكن أنهم ولدوا بأرض صار فيها قدسنا. هيهة الأمم تزال صامتة، استلوا التاريخ وهي خائنة. نحن ندفع عنك يا بلادنا بعد سيدنا صلاح ديننا. ما قمت عن زعيم عادل بعد سيدنا صلاح ديننا. ما لنا ألا نعلي صوتنا ضد قوم أفسدوا بلادنا، جاهدوا ضد طاعة المجرمين، خاربوا ضد اليهود الهابنا. سوف يعلم